السلام عليكم، اهلا. كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وبصحه جيده ان شاء الله. شاركت معكم وصفات طبيعيه خاصه بنزلات البرد وايضا السعال، الزكام، الكحه، وكذلك سيلان الانف وانسداد الانف. الكثير من الاشخاص يطلبوا وصفات خاصه بالسعال او الكحه، كيطلبوها كثيرا، فلهذا انا غنشارك معكم وصفه رائعه جدا، يعني وصفات طبيعيه يمكن لكم انكم تحضروها في البيت. اول شيء خديت هنايا هو الثوم. غناخذ هنايا فص من الثوم، غنوضع معاه قطرات من الليمون الحامض، وايضا غادي نضيف ملعقه من العسل طبيعي الحر. اكيد الوصفه فقط العسل والليمون الحامض كيكونوا مفيدين جدا وكيعطيو نتائج مذهله، ولكن اذا ضفنا معهم الثوم كذلك كتساعد على تقويه الجهاز المناعي في الجسم، وغتعالجكم يعني بسرعه ان شاء الله. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى انكم تتناولوا هاد الملعقه، تاخذوها قبل النوم او لا في الصباح قبل الفطور، فهي رائعه جدا. تاخذوها قبل الفطور بنصف ساعه او لا في الليل قبل الدخول للفراش. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. يمكن لكم انكم توضعوا كميه قليله من الثوم اذا ما كنتوش متعودين على المذاق ديالها. نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. كنتمنى لكم الشفاء العاجل ان شاء الله. بسلامه.